السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يوم جديد وقصة جديدة. ندخل مباشرة في تفاصيل هذه القصة. هذا واحد السيد سميتو عبد الرحيم، خدام في واحد الشركة، شاد الحسابات ديالها، وبحكم انه شاد الحسابات عاطينو la caisse ديال هاد الشركة، شنو باعو شنو شراو، كيشد الحسابات ديالها، وفي الاخير ديال الشهر كي verser دوك الارباح، كي verser هم ال compte ديال الشركة، كتبقى عنده الشهر كاملة la caisse. هاد عبد الرحيم عازب، ساكن بوحدو، وفي الدماغ ديالو غير البنات، نهار كامل واش هاد التليفون، نضحك على هادي، نتلاقى مع هادي، زهواني. واحد النهار سال الخدمة ديالو كيف العادة، كيمشي مباشرة من الخدمة كيمشي يجلس في القهوة. يلاه جلس خدا القهوة ديالو، شوية دخلت واحد البنت آية من الجمال، بقى كيشوف فيها، هادي خصني نتعرف عليها. وسبحان الله العلي العظيم، في هذه المسائل ابليس لعنه الله عليه كيدخل كيعطيك حلول، سبحان الله، كيعطيك كلمات، سبحان الله. وبالفعل عبد الرحيم بقى كيشوف كيفاش غادي ندير، كيفاش غادي نهضر معاها، كيفاش. شوية تجرأ، ناض مشى لعندها، السلام عليكم. وعليكم السلام، سمحي لي واش نجلس حداك؟ السيدة قالت لي علاش غتجلس عليا، كتعرفني؟ لا، قالت لي واش كتعرفني، شتك الهضرة هربات لك. قال لا عجبتيني، وقلت زعما نتبادلوا شوية الهضرة وهذا، وانا طالع لي الدم وهذا. بقات كتشوف فيه، قلت لي مرحبا جلس. بالفعل جلس عبد الرحيم، تعرف على ولا هي، تعرف عليها، انا خدام في هذه الشركة، انت شنو كديري وهذا هذا. طولوا شوية في الهضرة، خداو النوامر بعضياتهم، تفرقوا. عبد الرحيم شوية كيهضر معاها، الو السلام عليكم، صباح عشية لاباس، شوية واتساب، شوية لاباس، الو الو الو، كثر عليها الوات، بحكم ان كثروا الوات بزاف، كثرات الهضرة بزاف، ولا واحد الولف بيناتهم. ولكن عبد الرحيم الهدف ديالو هو يقربها ليه باش انه يديها البيت، يديها للدار عنده، يقضي الحاجة ديالو و bye bye، كيف العادات ديال البنات اللي كانوا قبل منها. ولكن السيدة كان الامل ديالها انها ما مزوجاش، كتقول لا عل وعسى هاد العلاقة تختم بالزواج. شو سبحان الله، هذا ناوي الجنس وناوي انه يديها للدار ديالو، وهي سبحان الله ناوية النية ديالها انها تختم بالزواج، بهاد العلاقة بالزواج. وبالفعل كثروا هضره شوية الولف، شوية ولات كتبغيه كيبغيها. داس الايام شوية كيتلاقاو بعض المرات من نهاية الاسبوع، كيتلاقاو في قهوة. واحد النهار قال ليها فلانه ما عندي ما نخبي عليك، بغيت نقول لك شي هضره وما تقلقيش وما ديرهاش مني وما ديرهاش مني قلة الصواب. قلت له قول. قال لي والله ما قدرت نقول. قلت لها قول. قال لها بغيتك تمشي معايا الدار. قلت له فلان انا ماشي ديال داك الشيء، انا بنت دارنا. قال شوفي علاقة راه عادية، وانا راه باغي نتزوج بك، وانا كنبغيك، وانا راه شوفي هاد العلاقة راه ضروري كتكون قبل الزواج. هضره ابليس لعنه الله عليه. تصدمات فيه، قالت والله تنرجع عليه هادشي اللي كان ناوي بيه، غنرجع عليه. ناضت في حالها، هضر معاه في التليفون، قال لها واش تقلقت؟ قالت لي لا ما تقلقتش عادي. نسات شنو قال، بقى كيهضروا في التليفون. واحد النهار وهي تعيط ليه، الو سي عبد الرحيم لاباس عليك؟ الحمد لله الله يحفظك. قالت لي شوف راه ماما ناعسه في ال clinique وما عنديش باش نخلص ال clinique، و urgent واقفة ولا واحد 15000 درهم، وانت شوفها في الاخر ديال الشهر نعطيها لك، وانا والله في بنت عائلة واسره فقيرة. ويقول لها نعطيها لك ماشي مشكل، ولا الاخر ديال الشهر؟ قالت لي الاخر ديال الشهر والله ترجعها لك. الا شنو فكرتي وشنو غديري بداكشي اللي قلت لك؟ شنو قلتي؟ انك تمشي معايا الدار. قالت له موافقة، قضي معايا هذا الغرض ان شاء الله، ماما تولي لاباس والله انت نمشي معاك الدار. جاب لها 15000 درهم. نمشي معاك نشوف الوالدة. قالت لي شوف راه خالي حنا محافظين، راه غيشوفك معايا غيسولني شكون هذا، والله غتجبد لي الصداع وهذا. عطاها 15000 درهم، وبحكم انه كان كيوصلها لدارهم عارف الدار ديالهم فين جات، خدات 15000 درهم. عيط لها كيف بقات الوالدة شوية الحمد لله حنا شوية غندير غدا، عيط ليها انا غدا غندوها للدار. المهم جرجرات واحد السيمانة، واحد النهار اتصل بها portable مطفي، يومين وكيعيط ليل الصباح عشية الليل كيعيط والو، portable مطفي. مشى الدار ديالهم، بقى بالدار تا واحد ما كيخرج منها، شراجم مسدودين. شوية مشى عند واحد concierge تما، بغيت نسولك الله يخليك واحد الناس راه كانوا ساكنين هنايا. قال له ايه فعلا كانت واحد السيدة وكانت الام ديالها، جوج الناس كانوا ساكنين فيها. شفتهم راه ما كاينش. قال لي يلاه تحولوا تقريبا واحد يومين دابا، راه كانوا كارين هنايا وتحولوا. الله يا ربي الله ما غنجي نرجع 15000 درهم. وبقى 3 ايام باش نحط la caisse. شوف النية ديالو انه كان بغى يمارس معها الجنس، هي رجعات ليه الضربة، مشات له 15000 درهم. في الاخر ديال الشهر بغى يحط الحسابات ما كاينش 15000 درهم، صدق خارج على الخدمة ديالو، السيدة طفات ال portable مشات ليه 15000 درهم. يلا ها انت اش كنتي مفكر، افين وصلتي؟ وحضي راسك وحضي راسك وحضي راسك، وعارف مع من تعامل. نهاية القصة، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.